قال لي دير لك تروحي تعبانه، ما تقدريش même pas تركبي في الطياره. كيفاش تدخل لولادي؟ كيفاش نقوموا داري؟ كيفاش؟ ما كانش لي يوقف معايا تماك. كي بدا يحكي لي قال لي si vous allez faire un rhinoplastie ولا des prothèses mammaires، قال لي oui، tu peux rentrer في ال bloc بهاد ال résultat تاع les analyses. قال لي mais BBL on peut pas، je suis vraiment désolé. وبعد تماك جاتني الفكره، قلت له mais docteur، انا je voulais faire le nez. قلت له راني ناويه ندير BBL هاد الخطره، mais كي ما كتبش ربي دير لي نيفي. Déjà كنت à jeun، كانت 3:30 تاع العشيه، كنت à jeun وما كان ليا والو. قال لي الله يربح، وراه المشكل. وريت له بالخف les photos، قلت له déjà هاد l'assistante تاعك اللي قدامي دير لي كيما هي، هي وجهها صغير كيما انا، جايه صبعيبها كيما انا، والنيف تاعها يهبل ما شاء الله. زدت هبط لتحت لقيت زوج داير لهم نيفهم تاني، صافي en total ثلاثه. قنعوني بزاف بزاف، نيفهم ما شاء الله. وزيد دخلت la clinique لهذاك ال profil، قلت لكم AB esthétique، ديرو ABA esthétique، ديروها في الانستغرام تلقاو يخدم لي في naturel كيما نحب. صافي درت هذه هي، ونعاود ان شاء الله ناخذ le fer. وكيما قلت لكم حباباتي نعاود نرجع، وكي نروح لفرنسا ونحي ال plâtre ان شاء الله نوري لكم avant après كيف ال bloc. صوروني في ال bloc كيفاش كان avant، de profil، de face، وكيفاش après. نقول لكم علاش نوري لكم تصاور، parce que كي كنت في ال bloc كيما خدم لي نيفي وصوروا avant و après، هذيك هي الشكل النهائي تاع النيف. كان مازال ما تنفخش وكان مازال ما صراوش عليه حتى حاجه. صافي كي عاود نيفي دوكا على 6 شهور ولا على عام يرجع كيما الصوره اللي حنوريها لكم. هذيك هي الصوره الحقيقيه تاع الانف.